وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا أصدقاء، ما أجمل هذا الصباح المشرق. نعم، ولكن الدروس كثيرة جدا. أريد يوما بلا واجبات. لو كان يوم بلا دراسة لظللنا في جهل. العلم تعب اليوم ولكنه راحة غدا. صدقت يا عدم، وقد قال الله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ فالعلم يرفع قدر الإنسان ويقربه من رضا الله. تعال نجلس هناك ونتحدث. ولكن بعض الناس يدرسون كثيرا ولا يعملون بما تعلموا. العلم بغير العمل كالصيف بلا مسوار لا ينفع أحدا. السلام عليكم يا الله. وعليكم السلام ورحمة الله. اجلسوا يا الله. يا طلاب، عندما نتحدث عن فضل العلم وخطر الجهل يا أستاذ. أحسنتم يا أهل الإنسان في الحق وجعل ظلمات تبعد عن رضا الله. يا أستاذ، كيف نجعل العلم نافعا؟ الإخلاص والعمل، فمن تعلم لله وعمل بما تعلم قال لنفسه وللغير. جزاك الله خيرا يا أستاذ. سأحاول من اليوم أن أجمع بين العلم والعمل. أحسنتم يا طلاب. فالعلم والعمل جناحان للطالب بهما يطلق فوق السماء نجح. ونحن أيضا سنجتهد في طلب العلم والعمل به لنكون من الناجحين في الدنيا والآخرة. شكرا لك يا أستاذ. سنسير في طريق العلم حتى نرضي الله وننفع أمتنا. جميل يا طلاب، بارك الله فيكم.